أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد. أيحسب أن لن يقدر عليه. ऊंची आवाज आनी. يقول أهلكت مالا لبدا. يقول أهلكت لما ना करो. يقول أهلكت مالا لبدا. يقول أهلكت مالا لبدا. أيحسب أن لم يره أحد. أيحسب أن لم يره أحد. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين. ألم نجعل له عينين ولسانا. لما ना करो ज़बर ज़ेर को. عينين ولسانا وشفتين. नी लमा नहीं करेंगे भाई. ज़बर ज़ेर को लमा नहीं करते. عينين ولسانا وشفتين. عينين ولسانا وشفتين. وهديناه النجدين. وهديناه النجدين. فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة. فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة. فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة. उंगली रखो. फक रक़बत. रक़बत. इत्आम. कलकला पे. इत्आम गुन्ना आगे इख्फा. फी यौमिन यहाँ पे इख्फा. ज़ी मस्ग़बा. ज़ी है ज़ी. उंगली रखो. उंगली लफ्ज़ देखो. कम से कम देख के तो सही पढ़ो. ज़ी मस्ग़बा. यतीमन ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة. يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة. ثم كان من الذين
آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا مرحمة بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة أولئك أصحاب ميمنة الميمنة والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب مشأمة المشأمة عليهم نار مؤصدة عليهم نار مؤصدة صدق الله العظيم صدق الله